فهمنا الديبول اكتيف. توا باش نمشيو للديبول الجينيراتور. دونك جينيراتور هو شنو هو سورس اون سورس دينيرجي ما عندها كاركترستيك نتاعها هما الفورس الكتروموتريس مش كونتر الكتروموتريس ردوا بالكم. دونك البيل ناخذوا بيل عندها كاركترستيك نتاعها. دونك البيل اش عندها دونك الكورون خارج من البورن بلوس دونك السونس نتاعها باغ كونفونسيون دان جينيراتور السونس نتاع الكورون والسونس نتاع التونسيون يمشيو في نفس الاتجاه. دونك هذايا تونسيون بالنسبه للجينيراتور. دونك هذا عنده الوا دوم نتاعو اللي هي شنو الوا دوم نتاعو اللي هي او plus E moins مش plus moins R fois I. دونك ركزوا معاي هو جينيراتور هو source تاع انرجي. دونك il fournit d'énergie. اوكي عندها كاركترستيك نتاعها هي ال E والR. دونك ال E هي force électromotrice. force électromotrice عكس الديبول اكتيف. فهمنا عكس الديبول اكتيف هو force contre électromotrice. بالنسبة للجينيراتور هي force électromotrice. فهمنا هي correspond quoi force électromotrice correspond à la tension entre ces bornes en circuit ouvert. كي تبدا السيركوي اوفير الاي ايجال شنو الاي ايجال 0. اوكي بي نشوفوا الكاركترستيك نتاعو. كاركترستيك انتنسيتي تونسيون هي دروات افين هي دروات افين هي شنو بالنسبه ديفيرونس بالنسبه للديبول اكتيف. ديبول اكتيف هي افين اما كرواسون اما بالنسبه للجينيراتور ماشي ويهبط دونك فما شوت. اوكي دونك علاش هو فما سيني موا هوني. اوكي دونك لا كاركترستيك انتنسيتي تونسيون linéarisée d'un dipôle générateur est une droite décroissante qui ne passe pas par l'origine. ما تتعداش من l'origine. شكون اللي يتعدى من l'origine هو الديبول باسيف. donc dipôle actif ou générateur ne passe pas par l'origine. ok très bien bravo. alors donc هذا ديبول هذا لوا دوم بالنسبه للديبول جينيراتور. l'unité نتاعو هي فولت. الفورس كونتر الكتروموتريس هي تونسيون دونك هي تونسيون بطبيعتها. الار هي ريزونس انترن بالنسبه للجينيراتور دونك اوم. والاي بالطبيعه l'unité نتاعو هي امبير. اوكي ديفيرونس بين الديبول اكتيف والديبول جينيراتور هي في السيني موا. اوكي فما شوت. اوكي اوكي très bien. donc اوكي هي فونكسيون افين très bien. ب كي نحط انا هوني مثلا الجينيراتور نتاعي نعملو هذا بلس وهذا موا. دونك نربطو في الكوندكتور مش جهتين هاو في الكوندكتور. شنو باش يصير ما نتصور الكورون يخرج من هوني يخرج هكا يرجع له شنو باش يصير جينيراتور باش يفسد. دونك شنو باش يصير فما كور سيركويتي معناها التونسيون نتاعو اليو جي ايجالا 0. كيفاه ايجالا 0 تو انت تاخذ جينيراتور الاولاد تاخذوا جينيراتور وتربطوا بالفيل كوندكتور هذاك. دونك شنو باش تصير
باش يسخن انت جينيراتور باش يترجح. دونك فما كور سيركويتي. دونك يو جي هي شنو؟ يو جي هي شنو؟ اليو جي هي الاو موان ار فوا اي courant هذا ICC court circuité égal à 0. donc نجم نطلع الكورون بالنسبة court circuité égal à E sur R. ينجم يعطيك الكورون كور سيركويتي ويعطيك الريزيستانس ويقول لك اعطيني الاو فورس كونتر فورس الكتروموتريس. اوكي مفهومه؟ به كان باش تصورها دونك يعطيك كورب دونك نرجع للكورب نتاعي. به يعطيك انت مثلا انا باش نصورها شو باش نهبط هكا. اوكي هكا اتاك باهي باهي. وانا توا باش نعمل لانترسكسيون شو باش نهبطها شو باش تهبطها. هذه اسمها هذه الاي سي سي تقراها من الكورب غرافيكمون ولا تعمل كالكول. فهمنا؟ غرافيكمون والا بالكالكول. دونك الاو منين بدات؟ دونك هذه فورس الكتروموتريس فورس الكتروموتريس وهذه هي اي سي سي هي كورون كور سيركويتي. كي يقولك طلع لي الريزيستانس انترن هي بونت كالعاده هي بونت. دونك كيفاش نطلعها؟ ناخذ دو بوان مثلا بوان هوني ها هو ونهبط ها هو. فهمنا؟ هذيا اي مثلا اي دو. دونك ونعمل انترسكسيون نعمل بروجيكسيون على l'axe ديزوردوني نحسب U2. دونك الار هي شنو؟ الار هي دونك E moins U2 sur quoi? sur شنو؟ E هي 0 moins I2. شنو باش نلقاه؟ باش نلقى راهو الار نيجاتيف. اوكي شو ركزوا معي ها. فهمنا؟ دونك هذه هي البونت لونيتي متاعها هي باللو. اوكي تري بيان. به كالعاده دونك فهمتوها حكايه كور سيركويتي معناها représente la plus grande valeur de courant qui peut délivrer ce générateur. معناها لازمنا ما نعملوش ما نحطوش جينيراتور مربوط في الكوندكتور جينيراتور وفي الكوندكتور. معناها تصور الكورون يخرج من الجينيراتور من البورن بلوس ويمشي للبورن موان. فماش حتى ديبول اخر ينجم يخفف على الجينيراتور. فهمتني؟ بي تو نمشي للبويسانس تو. دونك بويسانس هو شنو؟ بويسانس كالعادة بويسانس هي U فوا I. U فوا I. دونك ال U نحسب نحط اللوا متاعها هي شنو؟ هي E moins quoi؟ moins R fois I fois le courant كالعادة ننشر E fois I moins R fois I au carré. مفهوم الأولاد؟ سي بون؟ R I au carré. دونك هذه شو اسمها؟ هذه شو اسمها؟ هي puissance. Est-ce que utile? Non. شكون هال توتال
أنهي التوتال؟ توتال هي او فوا اي، هذه البويسانس توتال مش كيما ديبول اكتيف، هذايا بويسانس توتال. اوكي، هذايا puissance dissipée par effet joule, puissance thermique, ok, puissance électrique dissipée par effet joule, ok, مفهومة؟ très bien. donc أنهي الأوتيل؟ هي هذه الأوتيل، هي U fois I، هذه البويسانس أوتيل، هذه البويسانس أوتيل. أوكي؟ فهمنا؟ donc puissance utile هي شنو؟ هي البويسانس fournie par le générateur، هي puissance fournie par le générateur. donc puissance utile هي البويسانس توتال plus puissance dissipée par effet joule. اوكي؟ مفهومة؟ très bien. donc نمشي توا نمشي للانرجي. نفس الحكايه. الانرجي شنو تقولك؟ الانرجي تقولك الانرجي الكتريك اللي هي شنو؟ اللي هي بويسانس الكتريك فوا اي فوا durée فوا دلتا تي. دونك puissance électrique اللي قلت شنو هي؟ puissance électrique اللي هي شنو؟ هي puissance totale plus puissance dissipée par effet joule fois durée fois delta t. اللي هي شنو؟ اللي هي puissance totale fois delta t plus puissance dissipée par effet joule fois delta t. donc puissance totale اللي هي شنو؟ اللي هي E fois I fois delta t plus E بالنسبة لشنو؟ بالنسبة ل R prime fois I au carré fois delta t. ويقول لك اعطيني البويسانس، يقول لك اعطيني لينيرجي اوتيل، تقول له U fois I fois delta t. اوكي مفهومه؟ تري بيان. دونك توا باش نعمل الغوندمون. الغوندمون هو شنو قلنا؟ الغوندمون قلنا انه الغوندمون هو الغو، اللي هو شنو الغو؟ اللي هو البويسانس اوتيل على البويسانس توتال. بويسانس اوتيل هي شنو؟ البويسانس اوتيل هي اليو فوا اي، U fois I بالنسبة للجينيراتور. والبويسانس توتال اللي هي شنو؟ هي اليو فوا I. دونك نحي الإي من الشيرتين، دونك من الفوق اللوطة، دونك تقعد لي اليو سور E. دونك الغوندمون لازم نلقاه inférieur à 1 و sans unité. اوكي ما عندوش unité. اوكي مفهومه؟ هذا هو الجينيراتور. اوكي في البارتي الثالثه ان شاء الله باش نعمل لوا داسوسياسيون بالنسبه للجينيراتور اون سيري اون باراليل، ومن بعديك نحكي على لوا دو بوي. اوكي ا بيانتو.